من الشمال إلى الجنوب على متن دراجة هوائية في ربوع البلاد التونسية. ركوب الدراجة هو شغفي منذ نعومة أظافري، ولكن قد كان ذلك لأسباب رياضية، ولم أكن أعتقد يوما أنه بالإمكان السفر بهذه الوسيلة الرائعة لمسافات طويلة، حتى التقيت مجموعة من الأصدقاء كان شغفهم الوحيد، وقد كان أكثر كلامهم في معظم الأوقات حول الدراجات الهوائية والسفر حول العالم وتلك الأفكار التي كانت تبدو لي في بداية الأمر مجنونة، إلى أن قمت بتجربة هذا الأمر بمفردي، وقد كان ذلك من باب التجربة. لقد كان الأمر في البداية أشبه بتجربة قراءة كتاب جديد، وبعد قراءة أول صفحة بدأت حكايتي مع ركوب الدراجة، وانتقلت إلى عالم آخر وزمان آخر، ولكن إلى أين وما الأحداث المنتظرة وما السبيل إلى العودة؟ هذا ما سنعرفه خلال هذا الفيلم القصير. هذه الآلة البسيطة في شكلها تعطيك مفاتيح عالم آخر من الاستكشاف، حيث أن بإمكانها أن تجوب أي نوع من الطرقات مهما كان نوعه، من معبد أو من طرقات فرعية بسيطة بدائية، فهي لديها هذه القابلية لتكون أينما تريد. كذلك تعطيك زاوية أخرى للاستمتاع بالطبيعة الخلابة، فعلى سبيل المثال يمكنك الاستيقاظ على شروق شمس جميل في الجنوب التونسي، في هذا المكان الرائع الذي عاش فيه أجدادنا القدامى، عالم آخر من الحرية المطلقة تقريبا، حيث يمكنك أن تقضي الليلة أينما شئت تقريبا. وهنا أتحدث عن تجربة التخييم، وأنتم تعرفون، ففي هذا المكان قضيت ليلتي، فكان سقفي سماء مليئة بالنجوم وأسوار هذا القصر العتيق. ومع شروق كل يوم جديد تكتشف أنك في مواجهة هذا الطريق الطويل، حيث أنت ودراجتك تعتمد على نفسك في كل الأمور. وفي هذه الأوقات تكتشف مدى صلابة عزيمتك وصبرك في مواجهة هذه الظروف القاسية والجميلة في آن واحد. السفر أو السفر بالدراجة الهوائية أمر مختلف جدا عن باقي أنواع السفر. اكتشفت ذلك للوهلة الأولى، حيث أن الزمن يمضي ببطء شديد، وذلك لعديد من الأسباب، منها ثقل الدراجة وتضاريس الطريق والظروف الجوية وما إلى ذلك. ولكن عندما يمضي الزمان ببطء يكون لك الفرصة الكاملة للاستمتاع بكل لحظة وكل شبر تقطعه، حيث
أن هذه الفرصة تكون غير متاحة عندما تسافر باستعمال سيارة أو طائرة أو ما إلى ذلك من وسائل النقل السريعة والحديثة. في اختلاف هذه المشاهد من الصحراء التونسية إلى الشمال التونسي، أتساءل أحيانا إلى متى سوف أقضي معظم أوقاتي في السفر حول هذه البلاد التي يقال عنها صغيرة ولكن هي كبيرة بما فيه الكفاية لتقضي أكثر من عام واحد في الترحال في أرجائها الواسعة. ما السبيل إلى العودة؟ في حقيقة الأمر لا يوجد طريق واضح أو سبيل واضح للعودة، فعلى متن هذه الدراجة البسيطة يكون خيالك هو المحرك أو هو الدافع ومصدر الطاقة الوقاد الذي لا ينفد، وذلك عن تجربة. ففي كل مرة يكون هذا الخيال الواسع الذي يغذي دافع وحب الاكتشاف يكون مفتاحا لزاوية أخرى يجب أن تكتشف في هذه البلاد الشاسعة والجميلة. ولكن في بعض الأحيان تكون تلك الأفكار التي كنت أعتقد بأنها مجنونة تراودني من حين إلى آخر. لما لا أشق طريقي نحو جنوب أفريقيا باستعمال هذه الدراجة؟ إنه لأمر ممتع، ولكن لما لا؟ فالكثير من المسافرين بالدراجة قاموا بمثل هذه الرحلات والأمر ممكن. ومن تلك اللحظة بدأت في التفكير بقيام برحلة ستكون في تاريخي الصغير من تونس الحبيبة إلى جنوب إفريقيا، وذلك على متن دراجة هوائية. ومنذ ذلك العهد عقدت العزم على البحث عن دراجة تكون مثالية من ناحية التصميم والصلابة، وتكون قادرة على شق هذه القارة من شمالها إلى جنوبها في رحلة قد تستغرق أكثر من سنة. وقد بحثت مطولا إلى أن تحصلت على دراجة هي مثالية بالنسبة لي. كل الأمر قد حصل، ولكن بقي فقط
تحديد ساعة الصفر للانطلاق في هذه المغامرة التي ستكون في المستقبل القريب. وقبل أن أنسى يجب أن ألفت انتباهكم إلى هذا الأمر. قد تواجهنا في بعض الأحيان مثل هذه المصاعب، فيجب أن نواجهها بكل روح رياضية، فهي قانون من قانون هذه اللعبة البسيطة. ليست كل الأيام وردية، ولكن قد تواجهنا بعض العواصف حتى يكون من بعدها ربيع مشرق. الملخص: لوتسي بلاسا تحت التابل ب 400 متر. بزهري البيهي السقف في قطر. هاي التابل السقف في قطر. نفخت. وكما يقال: ليست الأمور دائما كما تبدو عليه، فمن الوهلة الأولى قد يوحي المشهد بالبرد الشديد. ولكن أذكر أنني كنت في قمة السعادة لوجودي في هذا المكان السحيق، حيث لا توجد سيارات ولا تلوث ولا ما إلى ذلك من الأشياء التي تمثل مصدر إزعاج وتوتر في المدن الكبرى، حيث كنت أنا والدراجة نتحدى هذه التضاريس الصعبة. ولكن ليست الأيام دائما هي عواصف، فقد تواجهنا الأيام المشرقة أياما أخرى. هذا هو قانون الطبيعة. وكما يقال: المغامرات الرائعة تخوضها لوحدك وبمفردك، ولكن قد تستحق أحيانا من يقوم بتصويرك، وإلا سوف تغرم برياضة الجري بين دراجتك والكاميرا في معظم الأحيان لالتقاط بعض الصور والمقاطع المصورة للذكرى.